السلام عليكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو إعادة تدوير أغصان الشجر اللي بتترمي في الشارع، وإزاي نقدر نعمل منها ديكورات مميزة وجميلة، وإزاي أي حد يقدر يستغلها في عمل مشروع مربح جدا من البيت وبدون رأس مال. الأغصان دي هنلاقيها مرمية في الشارع أو في أي جنينة، ونقدر نقصها بالإيد زي ما شوفنا كده، أو نقدر نقطعها بالمنشار. هنقطعها ونجهزها ونرجع مع بعض تاني نشوف هنشتغل بيها إزاي. كده قطعنا الأغصان والقطع بتاعتنا بقت جاهزة للشغل عليها، وهنجهزها بطريقة تخلينا نقدر نستغلها في كذا فكرة مش في فكرة واحدة زي ما هنشوف مع بعض. احنا ممكن نلون القطع كده زي ما هي ونحطها في أي فاز، وممكن نخرمها ونعمل منها معلقة حائط. وعشان كده هخرم القطع كلها الأول قبل التلوين عشان تنفع تتحط في فاز أو تنفع تبقى معلقة حائط. التخريم هيكون بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وهنخرم كل القطع دي ونرجع تاني. ودلوقتي هندهن القطع بتاعتنا بالألوان. طبعا طريقة الدهان بتبقى برغبة كل واحد، لكن انا هبدأ ادهن القطع كلها الاول باللون الابيض وبعد كده الونها بالالوان التانية. كده الدهان بتاعنا جف والقطع كلها بقت متلونة عندنا باللون الابيض، وانا اسست بالدهان الابيض في البداية عشان بعد كده لما نلون عليه باي الوان تانية الالوان بتاعتنا تبقى ظاهرة، لاننا لو هنلون بالالوان بتاعتنا على طول مباشرة على الخشب هيمتصها وبعد فترة الالوان هتبهت. ودلوقتي هنبدأ في تلوين الأغصان بتاعتنا بالألوان المتاحة عندنا زي ما هنشوف مع بعض. وأنا دايما بفضل في الشغل اللي زي ده إننا نستخدم ألوان فاتحة عشان تكون النتيجة النهائية جميلة ومريحة للعين. زي ما قلت التلوين هيكون بشكل عشوائي وبحسب رغبة كل واحد، نحاول نعمل تداخل بين الألوان وإحنا شغالين. ده شكل القطع بعد ما اتلونت، وطبعا كل واحد يقدر يبدع ويبتكر في التلوين بحسب رغبته زي ما هو عايز. هنكمل تلوين بقية القطع كلها ونرجع نكمل الشرح. القطع كلها اتلونت وبقت جاهزة للاستخدام بأكتر من طريقة في أي عمل فني، والنهاردة هنستخدمها بطريقتين زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي، وهنبدأ بالطريقة الأسهل والأسرع. الطريقة الأولى وهي الأسهل والأسرع زي ما قلنا إننا هنزين بيهم فازة ونستخدمها في الديكور، وهنحتاج برطمان إزاز شفاف أو كوباية بلاستيك أو فازة إزاز شفافة. وده هيكون شكلها زي ما هنشوف دلوقتي. ولو مفيش عندنا برطمان إزاز أو فازة إزاز ممكن نستخدم الكوباية البلاستيك زي ما قلنا. وده هيكون شكلها. والطريقة التانية هتكون أصعب شوية لكن هي الأجمل والأهم في الفيديو بتاعنا النهاردة، إننا هنعمل بيهم معلقة حائط. هنحتاج غصن شجرة بس طبعا أكبر في الحجم زي ده بالشكل اللي تختاروه بحسب رغبة كل واحد، وهنجهزه بالطريقة اللي هنشوفها دلوقتي.
كده احنا جاهزين لتنفيذ المعلقة بتاعتنا، وقدامنا اختيارين، يا اما نعمل معلقة بس او نعمل معلقة وحامل مفاتيح في نفس الوقت. لو هنعمل معلقة بس يبقى نحتاج خيوط زي دي او باي شكل انتوا تفضلوه، ونربط بيها الاغصان اللي اتلونت مع الغصن الكبير بشكل مباشر. اما لو هنعمل معلقة وحامل مفاتيح في نفس الوقت يبقى نحتاج مسامير زي كده ونثبتها في الغصن الاول قبل ما نعلق الاغصان الملونة. وهنربط المسامير بالشكل ده. بعد ما ركبنا المسامير كلها هنركب خيط التعليق دلوقتي اللي هنعلق منه المعلقة بتاعتنا. نشوف الاول المقاس المناسب لينا وبنقص على قده الخيط. ودلوقتي هنبدأ نعلق الأغصان الملونة. أنا هستخدم خيط دبارة أو خيط خيش، وممكن تستخدموا أي خيط بحسب رغبة كل واحد. وبعد ما جهزنا الأغصان كلها هنبدأ نربطها في الغصن الكبير. المفروض واحنا بنربط نعمل حسابنا على الديزاين اللي احنا هننفذه، وفين الأغصان اللي هتبقى طويلة وفين الأغصان اللي هتبقى قصيرة. هنربطهم كلهم ونرجع نكمل الفيديو بتاعنا.